كما راكم تشوفوا خوتنا، كما قلنا لكم رانا مع عملية شحن راهي متواصلة هنا في مخزن اثاث ثقه. رانا نشحنوا في l'argenterie خوتنا، كما راكم تشوفوا حاجة ما شاء الله خوتنا. فيما يخص les produits تاع محل الثقة خوتنا، soit في les argenteries ولا les boyaux ولا les tables basses، راهم مصنوعين كامل en bois hêtre، كامل en bois خوتنا، يعني bricole كامل. les argenteries، les tables basses، les tables salle à manger، كامل en bois hêtre. كيما راكم تشوفوا خوتنا، رانا رايحين الجزائر العاصمه، exactement في برج الكيفان. مور ما شفتونا في البوليده، يعني في عمروسة كي سلمنا ال boyau وشفتوا الاجواء، دوكا رانا رايحين نسلموا الجائزة رقم 2 اللي هي l'argenterie deux coins اللي مخدومة كامل en bois hêtre. الرحلة كانت جد ممتعه، كانت كاينه شوية circulation كيما راكم تشوفوا، ولكن جوزناها بالقصره. même جالينا خونا وقيدانا باش نوصلوا حتى لدارو، واللي استقبلنا بحاجة ما شاء الله. خوتنا، نزيد نخليكم تشوفوا. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا. كما راكم تشوفوا رانا في فوردلو، تحديدا عند منزل خونا كارا محمد صغير اللي تحصل معنا على argenterie deux coins. كما راكم تشوفوا، هاي لكم l'argenterie deux coins تاع خونا محمد كارا، هاي لكم خوتنا مصنوعة كامل en bois. الان رانا في صدد اطلاعها للطابق الثالث باذن الله. خوتنا، نتلاقاو بعد قليل. انا عمالي démonter. نجيبهم غير نشوف نفتح دار ما تجيبوش. هناكم هذا. مصطفى. نديرها تما. هاي بلاصة راهي ليها ولا ليها؟ هذه اللي هي نحي بلاصة اللي هي وديها. نفرسلك تما. هذيك هي بلاصة. وكما راكم تشوفوا دوكا خونا بعلاش راهو يمونطي لنا في l'argenterie deux coins اللي جات في بلاصتها سوا سوا خاوتنا، جات في ال coin مخدومة باتقان. يعني ناس رحبوا بينا وفرحوا كي جبنا لهم l'argenterie وضيفونا، يعني ما خلوا فينا والو. الحمد لله، هذا كرم من عند الجزائريين، والجزائريين معروفين بهذا الشيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا. كما راكم تشوفوا رانا مع الفائز خونا كارا محمد الصغير اللي فاز معنا ب l'argenterie deux coins. خونا، مبروك عليك خويا الله العزيز. يبارك فيك، عايش. هذا هو خونا اللي فاز معنا. قول لي يعني كي شارك كيفاش، يعني كنت داير في بالك راح تفوز وكنت داير؟ قلت لك في الحقيقة ماشي انا اللي، المراة هي اللي شاركت. الله يبارك ما شاء الله. من بعد في الليل كنت راقد، جات عيطت لي قالت لي وديك ربحت. الحمد لله، هذا كنت توفيق. اسمي في ال tirage وصافي. الحمد لله، هذا كامل توفيق من عند الله، وهذه ارزاق من عند الله عز وجل. احنا نقول لك مبارك عليك، الامانة تاعك لحقاتك خويا. هاي. يعطيكم الصحة، كثر هاي خيركم. الامانة لحقت، يعني ما شاء الله. والله يبارك ما شاء الله. كيما واش رايك شفت. في هذا الثقة؟ الله يبارك، ربي يحفظك. يعني كثر تكلم خيركم. بارك الله فيك. ربي يخليك. يعني ها خونا فاز معنا، جبنا له الهدية تاعو حتى للمنزل. انتم اذا كنتم حابين تفوزوا معنا ولا كنتم حابين حتى تحصلوا معنا على des promotions، شاركوا معنا، partagez وديروا les j'aime، suivez قناة وصفحه وحساب الرسمي تاع الثقة والموقع الرسمي تاع الثقة www.meublesdeconfiance.dz. رانا chaque fois نجيب لكم حاجة جديدة، نسيو ننفردوا بحاجة جديدة، نسيو ندخلوا حاجة جديدة ما صراش ندخلوها للجزائر هكذا باش كامل الجزائريين يستفادوا. وحنا ماذا بينا كامل الشعب الجزائري يستفاد معنا، لما لا، وكامل الناس اللي في ال domaine تاعنا تخدم كيما احنا، يعني تعاون خاوتنا وتشارك معهم هذه الفرحة. هكذا خاوتنا، نلتقوا في فيديو اخر في منزل اخر. سلام. تحية تحية. معليش خليني ندير تحية، تفضل. نديروا تحية لولادي ادم وهادي وسيلين. الله يبارك، ربي يشدهم. كثر خيركم، ربي يفرحكم. في عزك، الله في يبارك عزك ان شاء الله خويا، الله يحفظك. يعطيك الصحة. بارك الله فيك خويا محمد.